البنات، نتمنى انكم بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم والف مرحبا في قناتي مريم استوس داري. اليوم بغيت نشارك معكم هاد لو كوان كافي تي. بحال راكو عارفين شهر رمضان قرب، الوغ درنا اليوم لو غران نيتواياج ديال لا كويزين اي او ميم طون قديت هاد لو كوان كافي تي وبغيت نشاركو معاكم. الوغ بحال كتشاهدوا معايا هنا الفوق دايره الكافي مولو، دايره سكر بران حبيبات، من موراه دايره تو سكي لافوند مالويزا، في هذيك القويبصه دايره تو سكي تي pour les tisanes détox تي ريلاكسون، دايره لا كامومي، دايره تي فير. هنا بحال كتشاهدوا معايا البنات دايره لي تاس دو كافي، وهنا تو سكي سكر بلان، سكر سمول، قرنفل. هنا البنات بحال كتشاهدوا معايا دايره لي كابسول، لي كابسول ديال الحليب، لي كابسول يا ربي ديال كاف ديال لا ماشين دولشي غوستو و نسكويك، كافي اولي ونسكويك. هنا سي لي كابسول ديال نسبريسو، هنا لي كابسول دو لي، هنا لو شوكولا نسكويك، هنا سي لي غرين دو كافي، هنا سي سكر. وهنايا هاد الكويسات خديناهم من صناعهم زوينين بزاف، عجبوني. وهاد الكويسات كذلك في البيض وفي الكحل بحال كتشاهدوا معايا. هنا البنات سي لا ماشين دولشي غوستو، خويا كيستعملها غير هي لانه بريفير لو كافي ما يكونش قاصح بزاف، الوغ يوتيليز لي كابسول كافي اولي نسكويك. هاد لا ماشين نسبريسو خديناها لماما انا وخويا، كانت اون برومو، خديناها لها كادو باسكو سي اون غراند اماتريس دو كافي. فيها هذا كيسخن الحليب وكيدير اون موس دو لي اللي واعره بحال ديال لي كافي. هنا سي تو سكي كابسول. الوغ هاد لي كابسول اسبرجو كورتو سي بارمي لي بلوز انتونس، زوينين بزاف، مذاق لذيذ جدا. سميتو on a déjà essayé celle de l'Es Colruyt, voilà, c'est le même prix mais franchement ديال Nespresso elles sont beaucoup meilleures. هنا c'est tout ce qui est chocolat ديال Nespresso. Pendant le confinement, on est tombé en panne. Du coup, ملي كنا كنديرو une commande en ligne كانوا كيتعطلوا باش يجيبوا لينا لي كابسول. alors خدينا هاد لا ماشين دي لونغي مانيفيكا اس بحال كتشاهدوا معايا. elle est très économique et elle prend une capacité ديال 250 غرام ديال دو غرين دو كافي. كتطحن لو كافي وكيجي واعر واعر بحال ديال لي كافي. هنا سي ان بوز فابور اللي تيدير كابوتشينو، تيدير اون موس دو لي و او ميم طون تيسيل الماء. الوغ تقدروا تستعملوه كذلك الاتاي. هنا لي زوبسيون اللي فيها الوغ سي اسبريسو، دوبل اسبريسو، لونغو، كدير حتى دوبل تاس. هنا اللي بغى ياخذ شي حاجه ياخذها. هنا البنات في هاد لا بارتي دايره تو سكي تاس دو كافي. هنا تو سكي تاس دو كافي ايتي بحال كتشاهدوا معايا. هنا البنات دايره تو سكي ريزيرف دو كابسول نسبريسو نسكافي. هنا البنات تو سكي تي لافوند. هنا دايره الحليب ودايره لي غرين دو كافي. هنا سي تو سكي سيرفييت بور لا كويزين بحال كتشاهدوا معايا. هنا في هذا القجير لي سيرفييت راهم كيتصبنوا. وهنايا سي لي كوكوت ايطاليان ديال الكافي والبرار ديال اتاي. هنا البنات بحال كتشاهدوا معايا سي تو سكي بان تارتين. هنا الغري بان، البويوار. فوالا حبيباتي. الوغ البنات كوم سي لابريميدي غادي نشارك معاكم
القهوه ديال نيسبريسو، ونتمنى تنال اعجابكم. الوغ لاستوس انه باش القهوه تطلع لكم سخونه، vous faites descendre شويه ديال الماء في الاول، عاد تابويي وعاد ديروا لا كابسول وعاد تابويو سور هذاك لو بوطون باش تهبط القهوه. دونك دابور il faut faire couler de l'eau. En ce qui concerne la machine DeLonghi, il faut faire couler l'eau هنايا في هذا لو بوطون، والقهوه غادي تخرج لكم سخونه ان شاء الله. و اون بروشين فوا ان شاء الله غادي نشارك معكم ديال لا ماشين دي لونغي. بحال كتشاهدوا معايا راني درت الحليب يسخن، ودابا جو في فيغ كولي لو باش القهوه تجينا سخونه. الوغ الحليب ديالي راه سخن، غادي ندير واحد السكره، غادي ندير شويه ديال الحليب، وغادي ندير لا كابسول كورتو لحقاش ماما تشهات كورتو. بسم الله. on clique double fois. انسويت البنات غادي ناخذ هذيك لاموس ديال الحليب وغادي نضيفها باش تجينا بحال ديال لي كافي. بسم الله. وتشربوها بالصحه والراحه ان شاء الله يا ربي. فوالا حبيباتي، القهوه ديالي وجدات، نتمنى تنال اعجابكم ونتمنى تجربوها باسكو لذيذه بزاف. كنقول لكم عواشر مبروكه، وان شاء الله هذا شهر رمضان يدخل عليكم بالصحه والعافيه وكل ما تمناو ان شاء الله يا ربي. ما تنساوش تلايكيو الفيديو طبعا الى عجبكم، وتابوناو الى ما كنتوش ابوني، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جميع لي نوفوتي. كنقول لكم حبيباتي الى اللقاء والى الفيديو المقبل ان شاء الله يا رب.